مستحيل لحتى يزبط شيء بهالبلد. اذا مش هم، اذا مش هلا، على امل انه يزبط شيء بعدين. نحن علينا نعمل واجباتنا، نحن حقوقنا هودول اصلا مش مفروض نطالب فيهم، هودول المفروض نكون نحن مأمنين لهن الدولة حقوقنا. صاروا 30